مرحبا، حلقتنا اليوم رح تحكي عن الشخير. الشخير هو حالة شائعة عند الكتار من الناس، بس ممكن تحصل أكتر عند الرجال والأشخاص يلي بيعانوا من وزن زايد. وصوت الشخير بيحدث لما الهواء يلي عم يدخل عبر الأنف والحنجرة بيتعرقل لعدة أسباب، مثل تشوهات الأنف يلي ممكن تشكل حاجز قدام الهواء، وجود الأورام الحميدة واللحميات، الارتخاء بعضلات الحنجرة واللسان، وجود وزن زايد يعني يكون عنا أنسجة حنجرة ضخمة بدورة. والشخير مش بس رح يكون مزعج كصوت، بس ممكن يحمل معه مخاطر صحية عديدة، مثل توقف التنفس لمدة أكثر من 10 ثواني بسبب انسداد جزئي أو كلي لمجرى الهواء، عدم التمتع بنوم عميق، انخفاض مستوى الأكسجين بالدم، كما أنه توقف التنفس بالليل بيزيد من مخاطر الإصابة بالنوبات القلبية والسكتة الدماغية، بالإضافة للشعور بالتعب والنعس المتواصل خلال النهار. إذا أنتو أو شخص بتحبوه بيعاني من الشخير، أنا بقلكن live right واستشيروا حكيمكن.